السلام عليكم. غادي نحاولوا نكملوا لو كور ديال المره الفايته. اول حاجه غنزيدوا واحد لا بتيت تيغاس ديال 250. غادي نجروا هذيك لا فاس كامله دو 250. فوالا فوالا غنجروا باردون، غادي نجروا عند هذا الحيط نكملوه حتى للراس. غنديروا فيه بتيت اوفرتور حتى هو بحال هذيك، غير هي غتكون صغيره. غادي نصغرها، غندير فيها غير 1 متر 10، ما غنديرش فيها 1 متر 30. فوالا 1 متر 10. الله يجعل شي بركه. غنجرها لهاد لو بوان الاخراني هنا. فوالا وغادي نجي دابا نشوفو شنو ناقصنا. نشوفو لا 3 دي. فوالا بانت ليا بعدا في داك الكارت كور هو الاول غادي نحيدو، ما صالح حتى حاجه. فوالا غنخلي غير هذاك. بون غادي نجيو، غادي نسيليكسيوني كلشي باش نديرو ان كوبي باش نصاوبو ليطاج. مي خصني نديسيليكسيوني لي كوب. علاش؟ باش ما يتنقلوش ليا جوج مرات، يولي عندي دي كوب بي 1 ا 2 ا 3 اكسيتيرا. شحال ما نقلي شحال ما كيتزادوا. ولا كنجي كنكليكي بالبوطون دروا كالك، فيرويي لو كالك، صافي تندير لي قفيل، ما تيتكوبيا مره اخرى، ما حتى شي حاجه، كنكون هاني. دون سكا غادي نسيليكسيوني كلشي، جو فيغ ما كوبي وغادي نطلع ليطاج وغندير ليه كولي. صافي كوبي، غنمشي ليطاج، غنكليكي دو فوا سور بروميير ايطاج. كنلقى واحد الدروج تيبانو ليا هادوك. نورمالمون راه الدروج اللي طالعين من الغيتشوسي عندي كيبانو. غادي نكولي، غادي نخلي هادي، غندير باسي اليمون ديزاكتيفي اي فيرويي. فوالا باش ما يتنقلوش ليا جوج مرات. كونتيني وغادي ندوزو. نورمالمون لو ديسان ديالي غيجي في بلاصتو. فوالا كنكليكي في ان اسباس بعيد على داك ليليمون. ولاحظتوا معايا داك الدروج اللي خرجوا اون غوز، نورمالمون هادوك الدروج عاود تنقلوا بحال غطلع للسطح. غنشوفو 3 دي غادي يبان لينا. فوالا هنا كنحيدوهم صافي، باسكو حنا ما عندناش لاكسي لاتيراس. ونشوف الحوايج اللي هما هادوك اللي ماشي هما هادوك. من بين الحوايج اللي ماشي هما هادوك هو هاد الباب ديال الدخله اللي عاوتاني تنقلات ليا، غادي نحيدها. فوالا شنو غنحيد اخر؟ عندي هاد خاص نورمالمون ملي تكون في ليطاج تكون كطل على الدروج ديال الغيتشوسي ولا على الدخله ديال الغيتشوسي. هاد الموديفيكاسيون نقدروا نديروها اون 2 دي كيما نقدروا نديروها اون 3 دي. حنا هنا غنديروها اون 3 دي يلاه باش من هنا الانسان يستانس مع هاد النوع ديال لي موديفيكاسيون. فوالا لاحظوا معايا القلم تيولي نواغ، ça veut dire انني جو سوي بيان اكروشي. نخرج هادي لو كريون نواغ، عاود هاد لو بتي بو دو دال تا هو نديه حتى للطرف فين نلقى لاكروشاج طف مزيان. غادي نجر هاديك لاغيت حتى هي لعند الراس ديال الدروج. فوالا ومريضنا ما عنده باس، هاد الدال ديالنا تقادات مع الدروج. فوالا هادشي كلشي مزيان. باقي شي حويجه نقدو نقادوها بيان سور، دايما اون بو توجور اميليوري. اللي كاين هو الدارة ديالنا هي كتشوفوها كيفاش تصلحات. دابا غادي نبدا في لي موديفيكاسيون ديال ليطاج بوحدو. غنسى الريتشوسي بيسكو الريتشوسي راه مصاوب، نحيد الشريجمات، نحيد الحوايج اللي ما صالحين شي، نزيد هذاك الشريج من فوق الدخله. غادي نديرو فيه 160 متر العرض بحالو بحال العرض ديال الباب باش يجي اليني مع الباب. غنحيد هذا مبقاش صالح. غادي نبغيزي هاد الحيط، غادي نهرسو باش نجي نقلو باردون غادي نقلو، قلنا اون فا ديبلاسي. فوالا نحيد دوك لوفرتور ما بقاش صالحه. ولا نردوها نورمال، نردوها سامبل. غنحتاجوها في الكولواغ ديال لا بتيت سال دو بان ديال لا بتيت شومبر 1 متر 40 بركه. من بعد الا بغينا نزيدو فيها غادي نزيدو فيها. نحيدو هاد لي زوفرتور اللي ما صالحينش، نحيدو هاديك لي بي ليبر. هاد لي بتيت بيتا هما نحيدوهم سوبريمي. نزيدو بداك الحيط حتى للراس ديال البالكون، ونحيدو هاد لوفرتور الاخرانيه اللي عندنا تماك. فوالا
هادشي كلشي دابا مزيان. عندنا هاديك حتى هي مصالحهاش نحيدوها. qu'est-ce qu'on va faire دابا؟ عندنا هداك لو مور ديال 40 غادي نورمالمون خصنا نردو فيه غير 20 بارك عليه، يجعل شي بركة. هاد لو مور هذا اون فوا لو بريزي لأن غنحتاجوه فواحد الخدمة أخرى. فوالا وغنردو فيه حتى هو 20. غير هو ملي غادي نردو فيه 20 كيدخل كيخلي ليا واحد لي مونشيط. نورمالمون خصني ندير السيميتريك ديالو سون كوبي. فوالا ونقلبو لهاديك الشي باش نقادو مع الحيط الطرفاني، ولكن خصني نراكورديه مع الحيط الاخر. هادشي الا كنكون كتسيليكسيونو تتبرك على شيفت اون ميم طون باش كتسيليكسيونو بليزيور زاليمون، وديك لا جونكسيون خصها تكون عندي نقية. هاديك لا بي ليبر غادي خصني نردها باب، لا بيبيت اي بي لا سورانغ باف ولات باب. خص الباب ديال الفونطاي ديالها يتحل لوفيرتور تحل الجهة الأخرى. غندير السيميتريك ديالها. فوالا ديبلاسي سيميتريك كونترول إيكغيك. نورمالمون كليكي في لاكس د الباب كتقلب اوتوماتيكمون. فوالا لا ديمونسيون ديالها ماركا فيهاش غنرد فيها مترو، وغناخد دي بروبريتي ديالها وغنحط باب آخر ديال الدخلة ديال لا بتيت شومبر. فوالا الله يجعل شي بركة. غنجي دابا نكمل داك الحيط حتى الراس. هاد الباب غنحيدو لا هو ولا الباب الآخر اللي معاه باسكو مغنحتاجهمش دابا في هاد البلاصة. هاد لو مور دو 10 غنجروه حتى يولي أليني مع الخر ديال الدروج. فوالا جو راكورد. هاد الساعة هادي دوك الموبيلي غنخرجو برا حتى نعاود نحتاجو وغادي نعاود نخدم به. بيني وبينكم نقدرو نسوبريميه مي خليه. غناخدو هداك لو مور غنوصلو لعندو هذا حتى هو. فوالا اي فوالا عندنا لي زيسباس دابا بداو تيبانو شوية. هداك غيكون لا سال دو بان لتحت ولا شومبر الفوق. هنا عندي هاد الحيط خصني ندوبلو شوية نوصلو حتى لهناك وغادي ندوبلو باسكو 10 شوية ضعيفة بالنسبة لان مور اللي غادي يجي على برا. غير هو ملي غادي نرد فيه 20 شوف شنو غادي يوقع. غادي يطغى ليا على الكولوار. غادي نرد لاكس ديالو في لو سونطر اللي هو 10 اي اوتوماتيكمون تيرجع لبلايصتو فين كان. فوالا غادي ندير لا ميزاجور ديال لي كوت شوية باش نعرف راسي فين واصل اون تيرم دو ديمونسيون. مبقاش نحيدو هادو كتكليكي في لو نو ديالها نورمالمون كدير سوبريمي كطير لا كوت اللي ما عندك ما دير بها. فوالا عندنا هاد لو مور شنو اخر. هاد لو مور هذا غادي نديرو اون كوبي ديالو نبرك على كونترول كيعطيني داك لو بلوس غنكوبيه تماك اي ابري غادي نكحزو ب 1 متر 70. فوالا باش يعطيني الحيط ديال لا سال دو بان. فوالا نديرو الميزاجور ديال لي كوتاسيون كونترول كليك كونترول كليك اي فوالا. ها هو انا عندي دابا لو كولوار ديالي لا سال دو بان. هادي غنعرضوها باردون ماشي من هنا من هاد لو بوين ولا من لو بوين اللي بحالو اللي من الجهة الأخرى. ها هي لا فونيتر ديالي. الباب غادي نخليوه هنا من بعد عاد نشوفو. غادي نزيدو واحد لو بتيت اوفرتور في هاد الحيط اللي هي غناخدو الباب وغنحطوه وغادي نردو داك الباب اللي عاد حطيناه نردوه اون بي ليبر. محتاجينش حنا باب تماك دونك اوتيليزي اون بي ليبر. مزيان ها ليطاج بدا كيبان بدا كيتوضح شوية الملامح ديالو بدات كتبان. هاد الحيط غدا غنردو فيه غير 20 كاينلاش يبقى فيه 40 وغادي نجروه حتى يولي اليني مع التحت ديال لا بتيت شومبر. مزيان مزيان نحيدو تو سكي ديباس راكوردي. فوالا لحد الساعة كلشي غادي مزيان. غندير الميزاجور ديال لي كوتاسيون غادي نجيبوها لهنا ونحاولو نديرو الميزاجور باش ميبقاش عندي لي كوت اللي ما صالحين لوالو ولا شي حاجة بحال هكا. فوالا
فوالا لحد الآن كلشي غادي مزيان. 5.85 باغ 5.20 الله يجعل شي بركة مزيانة كوريكت. شنو نزيدو دابا؟ وي نفصلو نزيدو لي كوطاسيون هنا فوالا باش نشوفو راسنا فين غاديين. وديما تنقولو تنحطو لي تغيت كوت دو فاسون انهم يكونوا ليزيبل ما يدخلوش في بعضياتهم. راه شويه صعيبه ولكن الانسان مع الولف مع المده كيبدا يرد البال شنو لهاد المسائل هادو. فوالا الا لاحظتوا الطريقه ديال كتنقل من هنا وتحط هنا وتهز هنا وتحط هنا لي بروبريتي ديال الحوايج سا فاسيليت لا طاش وما كتاخذش وقت بزاف. اون بليس tu es sûr انك اشاك فوا كتهز لي زيليمون. فوالا غنديرو السيميتريك ديال هاد الحيط كتهز دي زيليمون لي ديجا بارامتري ما عندكش معاهم مشكل. لاحظتوا انا تيعطيني ان اسيستون تيعطيني لي زونغل دو سيميتري. في هاد لو كان انا محتاج غير 45 دوغري فوالا مي جو سوبريم سو كي ديباس. فوالا غندير بتيت ميزاجور ديال لي كوطاسيون باش نعرف راسي شنو بقى ليا في لاصال دو بان وشنو بقى ليا في لا دوش. 2 متر على 1 متر في لا دوش. 1 متر في لا دوش قليله غادي خصني نزيد واحد 20 سنتيم دونك 20 سنتيمتر غنكليكي تما كنحيدها فوالا وغادي نزيد 20 سنتيمتر غادي ندفع داك الحيط ب 20 سنتيمتر لداخل يعني في عود 80 غتولي عندي غير 4 متر. لا كوط ما دارتش لا ميزاجور لينا خدات البارامتر ديال الحيط اللي مقابل في البيت الكبير غادي ندير لا ميزاجور مانيويلمون كونترول كليك ونحيد هذيك 20 فوالا نكحزو لي تغيت كود. شفتو رديتو البال شاك فوا كاين داك الحرب ديال لي تغيت كود اللي كتخلق او فيور اي ميزور فوالا. غنزيد واحد 40 ولا 50 سنتيمتر في الطواليت باش نتوسع شويه الا خصني مازال ناخد اون كان من هنا. دابا نشوفو علاش. فوالا عندي اون دوش ايطاليان فيها 95 والطواليت فيها 1.80 غادي نقصو منها واحد 25 سنتيمتر كوميم الله يجعل شي بركة. كليك حيد عليا تو سكي ديباس. فوالا عندي لا دوش ايطاليان ديال لا بتيت شامبر وعندي لا سال دو بان ديالها. لا سال دو بان ديال لا كروند شامبر هي بدات كتبان. غادي نزيد لي بورت ديالي وداكشي او فيور اي ميزور فوالا. لي بورت بركة الا كانت فيهم 80 الله يجعل شي بركة بور اون بتيت سال دو بان بحال هادي مكاينلاش تكون كبيرة بزاف. فوالا 80 غناخد لي بارامتر ديالها بلا بيبيت وغادي نبدا نحط في البيبان الباب ديال لا دوش الباب ديال لا دوش ديال لا كروند شامبر الطواليت ديال لا كروند شامبر توجور ديك 10 سنتيمتر اللي تنخليو ما بين الباب والحيط باش نخليو للناس اللي غيحطوا لا شامبر كيفاش يخدموا. ماشي توجور 10 دي فوا كتخلي حتى كتر مي احسن ما تجي وتلصق الحيط مع الباب مع القنت د الحيط لان من بعد كتعطي واحد المنظر ما فيه ما يتشاف من الداخل. تقدر تراترابيه من برا ولكن من الداخل ديما معيب. كناخدو هدا اون كوبي راه لاحظتو معايا داك لو بلوس كوبيي فوالا وغادي خصنا نديرو ليه اون روتاسيون ونزيدو في لا ديمونسيون ديالو فوالا. عندي 2 متر واللافابو خص تكون فيه 2 متر حتى هو دونك غادي نديرو فيه 2 متر باردون ماشي في هادي هاديك العلو ديالو من الارض 2 متر ها 1.20 ديال العرض هي اللي غتولي 2 متر. فوالا غنهزو من هاد القنيت ونحطو بلاصتو تاك فوالا هي هادي. خاصنا ان فيسي اللي غيجي مور الباب غنقلو هداك حتى هو اون فير اون كوبي تلاحظوا كونترول باش كتعطيني داك لو بيتي بلوس كونترول ار روتاسيون والباب غنكحزوه دو فاسون انه يكون بعيد شحال ما يضربش في الطواليت. غنشوفوه بشحال بعيد من هنا 64 حنا غنبعدوه ب 70 سنتيم
فوالا ها هي مزيانة دابا. بارفي. الباب ديال الدوش تا هو غادي خصنا نكحزوه. حطنا في لا بتيت سال دو بان باش نساليوها. نكحزوه ب 10 سنتيمتر فوالا. ونمشيو نشوفو لا سال دو بان ديال لا غروند شومبر تا هي نقادوها. خصنا ليها فيسي، خصنا ندير ليها روتاسيون فوالا. و لافابو تا هو خصنا نديرو ليه روتاسيون ديالو ونقادو ليه لي ديمونسيون سولون لا سال دو بان قداش غادي تكون فوالا. هاد الساعة غنحطوه غير هنا، ومن بعد ملي غنزيدو لاكين راه غنزيدوه لقدام غنكحزوه من تماك. غنهزو هذا وغنديرو ليه روتاسيون باردون فوالا. هاد الروتاسيون بحال هكا. وملي غنشوفو لا سال دو بان ديالنا شحال غتكون غادي نقادوه 240 وراه يمكن لينا نزيدو فيه في عود لافابو واحد فاسك واحد يوليو دو فاسك. غنشوفو هنا في لي بارامتر ديال هاد التيب دو موبيلي فين كيتزاد لو نومبر دو فاسك. ما بان لياش هنا فين كيتزاد. نشوف وسيغمون تيتزاد ولا ويقدر يكون ما تيتزادش. غناخدو حنا كاع موديل في اخر الا ما لقينا شي غناخدو ان موديل اللي كيتزاد فيه ان فاسك وغيوليو عندنا دو فاسك ولا 3 فاسك سولون لا ديمونسيون ديال ليطاجير ديال لاباياس باردون. وهادشي اللي غادي نديرو في اخر المطاف. هنا ما بان لياش هي بصراحة. دونك فعد ما نضيعو الوقت غادي نمشيو ناخدو ان موديل اللي موجود فيه فوالا. هو هدا عطانا كاع 3 الوغ كو حنا محتاجين غير 2 فوالا. غادي نشدوه هو نيت وغنديرو ليه 2 فاسك و 240 اللي كانت عندنا فوالا. اوكي الله يجعل شي بركة. غير هي ديك 50 سنتيمتر اللي عنده في العرض ديال لاباياس مقنعنيش. انا جو بريفير 60 تبقى عريضة محترمة فوالا. غادي نكوبيو دابا الحيط باش نسدو على لا سال دو بان بوحدها ويبقى الدريسينغ بوحدو. 20 غادي نديرو فيه غير 10 الله يجعل شي بركة ونجروه فوالا. ها هي دابا لا سال دو بان ديالنا ولات باينة. اون بتيت ميزاجور ديال لي كود كونترول كليك 240 في لا سال دو بان كونتر 1.95 دريسينغ شوية ماشي معقولة. غادي نقصو 40 سنتيمتر غادي نرجعو فيها غير 2 متر الله يجعل شي بركة في لا سال دو بان ديالنا. وهاديك 40 سنتيمتر غتزاد كلها في الدريسينغ كومسا كتبان شوية معقولة. اون سال دو بان ديال 2 متر و دريسينغ فيه 2.35 سي ريزونابل سي كوريكت. غنجيب اون بورت فلاكس ديال لا سال دو بان و لا بورت عاوتاني لا ميم بورت فلاكس ديال دريسينغ غير هادي محتاجينها كوم اوفرتور سون بورت فوالا. اوفرتور ديال دريسينغ تكون فيها 20 وهادي كنديرو فيها 1 متر فوالا. حنا مزيانين دابا. ابارامون ليطاج ديالنا سوف كيلكو موبيليي راه مسالي. عندي لا شومبر لا بتيت شومبر لا سال دو بان ديالها دونك تقريبا مزيان فوالا. هادشي اللي كاين. شوفو لا 3 دي شنو غتعطي مزيان فوالا. نتوما كتلاحظوا بتي بروجي ديالنا بدا كيبان. غنشدو هاد الكارد كور وغادي نصيفطوه لعند الحيط يضرب فيه فوالا. اوف مشى مزيان. كاين عندنا دي زامبيرفيكسيون غنصلحوهم من بعد. ومن بين هاد لي زامبيرفيكسيون اللي مقلقاني صراحة هما لي زاغيط ديال لي دال اللي جاو بتكستور ديفيرونت على الحيط. دونك غنسيليكسيوني لي دال ديالي ها
وغادي نبدلهم لا تكستور اوندوي بلون ناتور بحال اللي عندي في الحيط باش يكونوا كونفوندو. غنبدل لا غيط لاتيرال ماشي الفوق ماشي لتحت. فوالا غنكليكي ابارامون تبدلو ولكن باقي ما مطمئنش، كيبان لي بحال مازال كاين شي حاجه ماشي هي هذيك، وغادي نضطر واقيلا نديرو ان بوتي روندو ارشيكاد غير باش الموديل ديالنا تبارك الله بدا كيبان. جو بونس الا كنتو متبعين الدرس غيكون بدا كيعجبكم الحال. غير هو التفاعل تنشوف ما كاين لا تفاعل لا والو، ما كاين لا كومونتير لا كريتيك لا حتى شي حاجه. الناس كتدخل تطل وكتهرب. انا كنتوقع منكم دي كومونتير دي ان سويفي، ربما دي تروك ما كيعجبوكمش نصلحوهم، ربما اضافات نزيدوهم، ربما هضره خاويه غنسمعها وغنزيد ماشي مشكل. فوالا بيتي روندو. لاحظتوا باش خرجت داك المنيو مشيت فوق المنيو اللي ديجا كاين وجي كليكي افيك لو بوطون دروا ها اللي قلنا. دونك ما نشجوش هاد التصويره لينا بان لينا بلي كاين مشكل. داكوغ صافي داكوغ. ils sont désactivés. دونك غادي نضطر نسيليكسيوني كاع الحيوط اللي عندي في لا 3 دي وغادي نقاد لا تكستور ديالهم. هادشي اللي غندير، غنجي فوق لوتي الميور ناكتيفي وندير كونترول ا وغنمشي وغادي نبدل ليهم. فوالا باردون ها هي كليك هنا كليك هنا كليك هنا وغادي نخدم القفيل كومسا كاع الجهات د الحيط عندهم لا ميم تكستور. دابا جو بونس الا درنا ان روندو ما غاديش يطلع فيه حتى شي مشكل. نشوف فوالا دابا سي بارفي. ان بوتي زوم فوالا سي بارفي لا ميم تكستور بارتو. مزيان نبقى انجستري الساعه ما كنسجلو حتى حاجه من بعد نشوفو. غادي نجي دابا نشوفو الريد شوسي. الشوسي ديالنا مزيان، هادشي كاع اللي كيبانو بوانتيي راه الفوق، ما كاينش لاش الانسان يدير معاه بالو ولا حتى شي حاجه. تو سكي اونطري بلان راك مديسيني في لو نيفو ديالك. دايوغ حتى من لافيشاج ديال الدروج راه غادي يقدر تبدلو من بعد اللي ما يبانش كاع هادشي كامل. هادشي غادي هاد لو ميم ديسان اون لو بيرفيكسيوني حتى يولي صالح انه يتدفع لوتوريزاسيون. مثلا نزيدو لي تكست صالون، غادي نكوبيها بليزيور فوا باش نعطي لشاك اسباس لافيكتاسيون ديالو. فوالا اي ان دوبل كليك وكتموديفي داكشي اللي عندك. هذا سي اون سال ا مونجي، دونك سال ا مونجي. وردوا البال ديما شنو تنكتبوا، لان بعض المرات راه عقلك تيقول حاجه وصباعك تيكتبوا حوايج اخرين. هذاك غيبقى صالون لان سي ان صالون. هذه سي اون تيراس تيراس فوالا. اي جو في لا كوبيي في لي تيراس اللي عندي. كونترول الت باش يعطيني دوك لي دو بلس. فوالا الهول واش نكتبو في الهول ولا ما نكتبوش؟ بلاش ما نكتبو والو. فوالا هاد الساعة مزيان. غنجيو نطلعو ليطاج نزيدو فيه لي تكست تا هو. هادي سي اون شومبر فوالا نكتبو نكوبيها في لا شومبر الاخرى. فوالا نصاوب لا تيراس ديالي ديال لا كروند شومبر اي لا تيراس ديال لا بيتيت شومبر. فوالا جوست اون كوبي. نصاوبو واقيلا البلون تيراس ديالنا، نصاوبو البلون تيراس باش نقفلو هاد فوالا. ما كيبان ليا والو باسكو ليطاج من التحت ما تيبان شي. غادي نمشي نكليكي افيك لو بوطون دروا سور بروميير ايطاج وغندير افيشي ريفيرونس كوم تراس. من بعد كنولي بالت اف 2 كنبينو، الت اف 2 كنطفيه ليطاج فونتوم. فوالا كنجي لا كروتير ديالي انا بغيت تكون فيها غير 60 سنتيم، ما عندي لا ندير ب3 و 20 سنتيمتر يمكن لي نخليها فيها 20 سنتيمتر ما عنديش مشكل. وغادي نتبع لو كونتور ديال الباتيمون اللي كيبان ليا من التحت.
كاين اللي غيقول لي علاش ما ديرهاش باكيت ماجيك، غنقول وي سيتي بوسيبل اننا نديرو لها باكيت ماجيك، مي جي بريفيري ندير هكا حيت سا بو كوزي موان دو ديغا. فوالا دونك هكا قلنا الا بغينا نحيدوها الت اف 2 ما تنمشيش عاوتاني وندير افيشي كوم تراس باسكو ديجا افيشي كوم تراس. دونك الت اف 2 كيطفى، الت اف 2 كيبان ليا. فوالا نديرو دابا لا 3 دي لا دال باردون ومن بعد نشوفو لا 3 دي. لا دال بالباكيت ماجيك ماشي مشكل. لا 3 دي ها الباتيمون ديالنا تقفل صافي. غادي نابليكي لا ميم موديف على ديك لا دال باش لا فاس لاتيرال ديالها تولي اون اندوي ناتور بلون بحال الحيوط كوم سا إلي كونفوندي ما يبان عنديش مشكل معها. ربما باقي عندي واحد المشكل مع السقف لأن ما يمكنش أنه السطح ديالك يكون مصاوب بالباركي، دونك غنديرو له ان كارلاج كيف ما كان. سي جوست بوغ رومبليغ هاد الساعة نوار لا كوميم با نوار. نعزلو ان كارو سي با لي كان. فوالا هذا مثلا فوالا ما يجي شي بركة. المهم إلي كوريكت إلي با بو مي إلي كوريكت. فوالا الباتيمون ديالنا كمل. غادي نجيو دابا نشوفو لي كوب. فوالا اوفغيغ افيك ريغلاج اكتويل كيعطيك لا كوب ديالك باقي فيها ما يتقاد مي كوميم الي كوريكت. الا جينا نديرو لا كوطاسيون ولا شي حاجة كتلاحظو معايا لي نيفو لي كيبانو في الجناب راه سي دي نيفو غيال. ونشوفو لا كوب بي هي اللي كنا فيها دونك هي ان بروبليم غادي نشوفوه من بعد. شوفوا لا كوب ا كليك افيك لو بوطون دروا اوفغيغ افيك ريغلاج اكتويل. ها لا كوب ا طاح لينا حتى هي الي كوريكت لي نيفو وبالسميات. دابا اون فا موديفي واحد شويه لو تراجيكتوار ديال لا كوب. دونك il va falloir ديفيروي لو كالك. غنهبطوها لهنا فوالا وغادي نجرو هاديك لافاس. كتلاحظوا لا سوبليس ديال هادشي هذا. دونك كلشي بحال الخط بحال لا كوب بحال الحيط بحال الباب بحال الدار تو اي بارامترابل. خص غير الانسان يخفف عقلو باش صبعانو يتبعوه. غنشوفو دابا اوفغيغ افيك ريغلاج اكتويل نشوفو لا كوب كيفاش ولات. هادي غتفرح بزاف الناس اللي عندهم مشاكل مع لي كوب ديال الدروج. فوالا قطعت لنا الدروج وتنشوفو الطلع ديالهم فاس فوالا. وعندي هاد لاكس هذا اللي هو عاد من بعد كنرسمو اون 2 دي اللي حتى هو راه كديبلاسيه تقدر ديبلاسيه سوا في البلون سوا في لا كوب. دونك با دو بروبليم. هو حنا بغينا نشوفو حتى لهنا بغينا نرجعو مي من الأحسن يكون تما كوم سا كتشوف شوية اش كيوقع دو باغ اي دوطخ بواحد الطريقة بلوز او موان اكيليبري. فوالا شوفو لا طواتور ديالنا لي كوب ديالنا قاديناهم. ايوا هادشي اللي كاين هاد الساعة. نتمنى على الله التفاعل اكثر من جهتكم دي رومارك دي كومونتير دي زابونمون ومرحبا بكم والى الملتقى ان شاء الله في الدرس القادم اللي هو غيكون التكملة ديال هذا باذن الله وشكرا.